بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم عندك أحتسب مصيبتي فأجرني فيها وأبدلني منها خيرا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الكبير. أعوذ بالله العظيم من شر كل عرق نار ومن حر النار. صدق الله العظيم.